شنو اليوم؟ ابو وكالة اسبري، من رخصتك حبيبي، اطبق على صفحة واحلق اربع اشاير. اليوم راح احول لك الريد بول والفراوله، والفراوله بالريد بول راح احوله لايس كريم، وتعال ذوقه وتمتعوا وانا بخدمتكم. كيسين فراوله والخبطه السحريه وطعم الريد بول راح يطلع عندكم فشي انفجاري. انت انتظر النتيجة. هذا الخلاط الاول مال الفراوله، هسه راح يجيكم الثاني. هذا الخلاط الثاني، تبى شوف البطيخ على كمية بلانك بطيخ صغير، تتخيل كل هاي الكمية مال البطيخ والموز على لتر ونص مي او لترتين بالزايد، تتخيل الطعم يا بريجيل يا مركزات يا طرقاعه. تعال يم الطبيعي يابا. خلص الريد بول والفراولة، خلينا نذوق. عمي انا شهادتي بيه مجروحة، تعالوا انتم جربوا. ايش عندكم شيء يعجبكم بوكالة ازبر تريد تحولوه ايس كريم؟ حولوه علي، بس اكتبوا لي بالتعاليق وانا بخدمتكم. جربوه جربوه ابو وكالة ازبري، راح احول كل شغلك ايس كريم وانا بالخدمة.